السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. بالنسبة اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا معايا جليبات ديال ال clients اللي خدمناهم، وحتى clients غزالات حتى هما غيشوفوا جليباتهم. واللي ما شافت جلابتها في الفيديو راه باقي كتخدم، يعني هاد السيمانة عاوتاني غيخرج الجديد في الجليبات اللي كملوا لينا ديال ماليهم، وبصحه وراحة مسبقا. بالنسبة لتوقيت رمضان، بزاف كيسولوني على التوقيت ديال رمضان. كنحلو اختي من 10 ديال الصباح حتى ل4، مور الفطور لا، ما كنخدموش مور الفطور. بالنسبة للحد راه غنخدموا الحد على حسب الناس اللي عندهم، تيكونوا خدامين وسط السيمانة، ما كيلقاوش وقيته فين يجيو، لا يشريو طالع ولا يجيو يخرجوا جليباتهم. غنحلوا الحد من 11 حتى ل 3، نهار الحد من 11 حتى ل 3، مور الفطور ما كنخدمش كاع في هاد رمضان. هادشي اللي كاين، ونبداو اختي على بركة الله. اللي شافت جلابتها بالصحة والراحه. اول جلابه غنبداو هذه، ها هي اختي الجلابه ديالك وبالصحه والراحه. هذه جليبه ديال السيدة اللي قالت لي بغيت المخزاني وما تكونش عريضة بزاف، وقلتي لي تنشوفها بعض المرات كتعجبني عند الناس، وكاين بعض المرات كنشوفها ما كتعجبنيش. نسيت السمية، مشات ليا لا السمية لا المدينه، وقيلا اسفي والله ما عقلت. ها هي اختي الجلابه ديالك، هي طلعت فنه تبارك الله ما شاء الله، الموسلين الطروز حتى هو كطرفين. بالنسبة للثمن هادو 800 درهم، واخا ما فيهم شي حاجة قليله ولكن ماشي مشكل، كنقولوا قليل ومداوم. ها انت اختي الموسلين ديالها، وراه باقيين بحالهم للبيع. بالنسبة للناس اللي باقي ما خداوش او ما قدروش يخيطوا جليبه في العيد، راه كاينين طالعين بحال هكا وكاين فيهم الوينات، 800 درهم حتى هما، وفيهم les tailles. اللي بغات شي حاجة تتواصل معايا في الواتساب. ها هي اختي جلابتك بالصحة والراحة. منهم هادو نيت هادو البيعايب موسلين ديالها. المهم خلينا دابا في الفيديو حويجات ماليهم. اللي شافت جلابتها بالصحة والراحة. هادي راه عندي فيها الارسال، كنسالي صيفطها لك. كاينه هاد الليبه حتى هي، هادي حتى هي مولاتها راه حطاتها على تيساع حيت فيها طريزه بليد. السيدة اللي قالت لي بغات جلابه في ال bleu ciel مليفه، ها هي الجليبه ديالك بالصحة والراحة، طريزه بليد. ما عرفتش واش قلتي لي معاها فولار ولا لا، حتى ندخل عندك الواتساب ونشوف. بالصحة والراحة. الجليبه هي واجدة حتى هي فيها الارسال ثاني، نجمع les commandes كاملين ديال الارسال. وكاينه هاد الجليبه حتى هي الصقلي، كريب صقلي، وخدمناها كطرفين اللون في اللون، حتى هي جات زوينة، بالصحة والراحة المولاتة. وبالنسبة لهادو كما قلت لكم راه عندي بحالهم للبيع. اللي بغات شي حاجة تواصل معايا وتسكرين تقولي واش عندك بحال هذه للبيع او لا. المهم واتساب ونكملوا فيه كلشي ان شاء الله. كاينه هذه حتى هي مليفه، مليفه في ال rouge brique، وخدمناها حتى هي كطرفين زباق المعلم، وعين عقده السطوق، والخديمه جاية حتى في الكميمات. بالصحة والراحة. الجلابه ديالها هي واجدة. هذا قميص اولا قفيطين هكا خفيف كيجي غزال. الناس ديال سيدي معروف بالصحة والراحة. القفطان ها هما الفتيحات حتى هما فيهم الضفيره صم، فتيحات في الجناب، طلع غزال تبارك الله ما شاء الله. حتى هو ان شاء الله عندي فيه التوصيل، خصني ندير نهار خاص ديال الارسال ان شاء الله الرحمن الرحيم. ها هو اختي القفيطين ديالك بالصحة والراحة. المهم انا كنزرب كندوز لكم بزاف حيت كاين تبارك الله ما شاء الله pièces كثير، وباش ما نطولش عليكم حتى الفيديو. شوفوا هذه تي كي جات اللون في اللون، هذه ديال بنت رباب. ها هي اختي الجليبه ديالك بالصحة والراحة، rose fuchsia اللون في اللون. بالصحة والراحة. هي الجلابه ديالك واجدة. كاينه عاوتاني هذه ال rose fuchsia وفيها الدبانه باج، هذه حتى هي ها هي واجدة، كتجي الدبانه حتى في كميمات. هذه راه كاينه بحال للبيع في ال orange. وبالصحه والراحة. كاينه هاد الجليبه هادي اللي اكثر من رائعه، واعره، فيها خدمة المعلم، تعصاب باليد كما كتشوفوا، وفيها خدمة حتى في الكميمات، حتى الكمام فيهم التعصاب باليد، جاية طريزه بحال هكا، وفيها الخراط. شوفوا لي الخراط في الجناب كي دايرين، حتى الجناب فيهم الخراط، فيهم حتى هما خدمة المعلم والسفيفه. الجناب بجوجهم فيهم الخراط بحال هكا. جلابه غزاله تبارك الله ما شاء الله على حقها وطريقها. بصحة وراحة. هنا عندنا هذه حتى هي ديال السيدة من تونس، خدومه لون في اللون، طريزه زوينة وخفيفة، بصحة والراحة. هانتي اختي الجيبه ديالك واجدة. هادي ديال هدى. هدى الا كنتي كتشوفي هذا الفيديو دوزي عندي المحل ضروري، بغيتك على حساب الجلبه ديال ماماك ان شاء الله. هانتي بالصحة والراحة. المهم الا شتي فيديو ضروري دوزي عندي حيت ما لقيتش النمرة. ها هي الجلبه ديالك واجدة، جات غزاله تبارك الله. درنا ليها قفيطين جوهره حتى هو مخدوم، قفطان حتى هو على حقه وطريقه، فيه خديمه كاملة، يعني تيتلبس حتى بوحدو. صحة وراحة الجلابه. شنو اخر كاينه؟ هادي جلابه مليفه بلورو ومخدومه بالكحل، حتى هاد الطريزه هادي جديدة. هي اختي جديدة، بالصحة والراحة. قربت باش نوريكم الخدمة ديالهم. بالصحة والراحة الجلابه. كاينه هذه حتى هي مخزانيه، اللون في اللون في الكحل، وفيها خدمة المعلم، كتجي على هذا الشكل. بالصحة والراحة. اللي شافت جليبتها ها هي واجدة. اللي بغات تاكد من الجلابه واش ديالها ولا ماشي ديالها تواصلي معايا في الواتساب وقولي لي حنا واش الجلابه وجدات، واش هي هذيك ديالتي. اما اللي ما شافوش جليباتهم هنا راه باقي ان شاء الله باقي كيتخدموا جليبات، كاين شي حاجة باقا في المصبانه، كاين شي حاجة خصها غير ال finition. المهم حنا غاديين الحمد لله. كاينه هذه حتى هي الزيتي، لا لا صورة صورة. هذه حتى هي شوفي لي هاد اللويان طلع غزال تبارك الله ما شاء الله. ها انت اختي جلابتك هذه ديال ام ادم، ها هو مدريدي، عاد غزاله تبارك الله ما شاء الله، بالصحة والراحة. وكاينين الجلبات ديال الراندا اللي باقي خصهم قميصاتهم، هذه ديال لاله زهور، ها هي اختي جلابتك باقي لها قميص ديال الراندا راه كيتخدم، وهذه حتى هي باقي ليها القميص ديال الراندا. هذه شكون هي؟ المهم هذه اللي كيخيطوا عندي الراندا، خيطوا هذاك العام وهذا العام. ها هي اختي جلابه بالصحة والراحة. هادو باقي ليهم قميصاتهم، نقدر الا كملت لهم قميصات نعاود نصورهم، لقيت شي وقيته ما لقيتش ما شفتوني ما شفتكم. شوفوا لي راندا كي دايرة، جات غزاله تبارك الله. قميص ديال اسماء، يمكن اسماء كيجي على هذا الشكل. هذا الثوب جابته مطروز غير خدمناه ليها نستو عقيدات، بالصحة والراحة. هذا يمكن هذا حتى هو ديالها وقيله. المهم clients كثار تبارك الله ما شاء الله، شحال قدني نعقل على كل وحده، مازال نتوما ما تشوفوا حويجاتكم غتعقلوا عليهم. شنو اخر؟ شوفوا لي هذه حتى هي كي جات كريب سقلي، جات جلابه ديال الحضور كريب صقلي في هذا ال vert eau وخدمناها بطرز رباطي، لونها والصم جات زوينة. هاد التويب تا هو صراحة كيطلع فنيون في الخدمة ومخزانيه، كتيفات طايحين، يعني ما غتلبس هادي عاد غادي تبان. وبالصحه والراحة لمولاتها. كنشوف اللي باقي ما صورتهاش. اللي حاطه عندي هاد ال bleu jean بهاد ال rose وال bleu marine، ها هي جبيبتك حتى هي واجدة. حتى هاد الطريزه هادي خدمنا فيها تبارك الله ما شاء الله، كتجي غزاله هادي حتى هي. ها هي الجلابه ديالك بالصحة والراحة. بالنسبة للناس اللي كيقولوا لي واش باقا كتشدي، راه بطبيعة الحال ما يمكنش نشدو دابا حيت ما بقى والو. دابا يلاه كنخدموا غير في حوايج الناس، يلاه نكملوهم. لا كملناهم زعما راه انجاز. الحمد لله اللي خصنا. كاين هذا حتى هو في البروكا، خدمناه عند السوق حتى هو بصحة وراحة لمولاتو. شنو اخر؟ هادي في الكرونه نفس الزواقه. هادي دخلنا لها غير داك الصوم. هادي السيدة ديال سباته، ها هي اختي جديدتك بالصحة والراحة. هي غزاله تبارك الله ما شاء الله بالصحة والراحة. وهادي الجلابه ديال اختي ما نساهاش حتى هي، صوروا لها اختي جلابتها. ها هي اختي مليفه في ال rose fuchsia واللون في اللون، بالصحة والراحة. كاينه الجلابه قميمه حتى هو كيجي فيه بحال هكا. وها هي الجلابه بالصحة والراحة. هذه اللي جات قيصات جلابه بحال هذه، ما جاتش قياسه وحطاتها تخيط بحالها. ها هي جلابتك واجدة، درنا فيها ال beige وال bleu marine ولونها بالصحة والراحة. ها الجلابه ديالك حتى هي واجدة. المهم اللي ما شافتش جلابتها كما قلت لكم راهم باقيين كيتخدموا ان شاء الله الرحمن الرحيم. وهادو اللي باقيين هنا ما صورتش لكم، هادو تكومونداو من الانترنت، يعني déjà مصوراهم لكم للبيع. هادو اللي كيكومونديو الناس، ما بغيتش نعاود نصورهم، لا الوقت كاين ولا حتى هذا الفيديو ما بغيتش نطولوا بزاف. وشكرا لكم بزاف وعواشركم مبروكه، نتلاقاو في الفيديو الجاي ديال البيع الجديد ان شاء الله.